عليكم ازاي اكون معلمه تاسيس شاطره او ابدا التاسيس دي بقى انا جايبه لكم النهارده عريضه كده او مروحه ازاي يتعامل مع ولي الامر كده. اول واحده ازاي يتعامل من ناحيه الفلوس، والثانيه ازاي امشي في الحصه، ازاي اكون مشهوره، ازاي ايه الكتب اللي امشي منها. طبعا الكتاب بتاع مس ايمان اسس صح التاسيس. ايه تاني يا مس ايمان؟ ايه ازاي بزعل قوي لما اسس طفل ويمشي. عايزه ابني يقرا من تاني حصه. اللهم صل على النبي. ساحره انا مش ساحره حقيقي ولا مش حقيقي؟ كل دي اسئله بتحصل معانا، تعالوا اقول لكم عليها واجاوبكم عليها في كام دقيقه كده بسرعه. اول حاجه انت معلمه تاسيس بس مش تخصص، يعني مش تربوي من الاخر. دايما ولي الامر بيحب الناس التربويه، يعني بيحب المس التربويه. فاكر يعني ان التربوي ده احنا خلاص نط المربع. بس عايزه اقول لكم هم كلامهم صح، لان دايما التربوي هو اللي بيأسس صح، بيبقى فاهم الدنيا فيها ايه، يعني بيعرف يدلع العيل ويحببوا في الماده يعني. طب انا مش تربوي، لا دي بقى انت مش تربوي، دي بتاخديها بقى، بتاخدي كورس، بتاخدي مهاره، بتظبطي نفسك يعني في التاسيس. اول حاجه ازاي يتعامل مع ولي الامر. بص عشان اجيب لك من الاخر، ولي الامر عمره ما بيقتنع، ولو ليه احسن منك هيروح لغيرك. دي حاجه. تاني حاجه ولي الامر لازما جدا يبقى ليكي شخصيه معاه. تالت حاجة التحفيز مع ولي الأمر قبل الطالب. يعني إيه؟ يعني والله العظيم ابنك اللهم بارك ممتاز، بس شدي معاه شوية. عارفة نظام السندوتش حلو في كده، يعني حلو في وحش. والله بصي هو ابنك زي الفل اللهم بارك، بس لو شديتي حيلك معاه شوية هتلاقي الدنيا زي الفل. دي كده طريقه ازاي يتعامل مع ولي الامر. تخش على السؤال الثاني، ازاي يتعامل من ناحيه الفلوس. بص يا حبيبي، انت بتقعدي وتجتهدي وبتاخدي ايه، بتاخدي مجهود، يبقى لازم أن تطلبي فلوسك عادي جدا. خلي بالكم ان الفيديو ده فيديو صريح جدا جدا، وانا بقوله عشان اي مدرسه يقبلها الفيديو ده يبقى من حظها. لو ليكي فلوس اطلبيها يا ماما، لو مشيت ولو مشيت وما اديتكش فلوسها يبقى الغلط منك انت. لو مشيت ما اديتكش فلوس تعبك وشقاك يبقى الغلط منك انت. ليه منك انت؟ عشان انت ما طلبتيش. حبيبه قلبي دايما الفلوس بتتاخد، الشهر بياخد من مبدئي من الاول، انا باخد من اول الشهر. طب مس فلانيه بتاخد في اخر الشهر، معلش روحي لها. خليكي صريحه، انت مش قاعده لله وللوطن. تالت حاجة ازاي امشي في الحصة. بص يا حبيبة قلبي، مشانك في الحصة ده بيختلف من كل مدرس لمدرس، بس الصح بتاعك ايه؟ لو انا عندي هدي دلوقتي المفروض ما بديش 3 مواد في الحصة، بدي مادتين بس، عربي وحساب، او عربي وانجليزي، او عربي وماس. اهم حاجة ان الثابت مين؟ الثابت العربي، ده اللي لازم ابدا بيه. الثابت الايه؟ العربي. اللي ببدا بيه العربي، واللي بنتهي بيه العربي برضو. ماشي. طيب وبعدين يا مس ايمان بغير انجليزي، بغير حساب، بغير ماس، على حسب ما بتدي. لو ولد بتاعك لغات او ولد عربي عادي. تمام كده يا حبيبه قلبي، انت كده مش محتاجه كورس. انت بعد الكورس ده وبعد الفيديو ده مش هتحتاجي كورس خالص. ده اصلا اللي انا بقوله مع طلابي، مع معلماتي اللي بديهم الكورسات. تمام. يبقى العربي ازاي ماشي الحصه. بصي بقى العربي بتاعك ازاي بدي مثلا حرف الالف. يعني انتوا لو بصوا الكتاب بتاعي كتاب مس ايمان، كتاب الايمان في التاسيس، طبعا ده نازل على الفيسبوك بمحتوى بكل حاجه. انا بمشي فيه ازاي؟ اول حاجه بدي لابني مثلا حرف، وليكن هنا لو خلي بالك لو 3 سنوات، لو 3 سنوات و8 شهور ببدا بالحاجات دي كلها كده اهو، على حسب اهو ببدا بدي كل ده كده. ده 3 سنوات 8 شهور. عند 4 سنوات اقول له يلا يا حبيبي تعالى معايا كده يا حبيبي، يلا ابدا لي بقى بحرف الالف. انا عامله لك هنا ايه يا حبيبتي؟ بصي يا حبيبه قلبي، هنا عامله لك ازاي نكتب الحرف، يعني الاغنيه بتاعت الحرف، اهي اغنيه لكتابه الحرف. عصايه واقفه على السطر، خد صغير فوق السطر، باخدها بالتدرج. دي الاتجاهات. بعد ما خلصنا الاتجاهات مع ابني بديله دي الحاجات دي كلها كده، خلاص حرف الالف ويمشي عليه. ثالث حاجه بنمي عنده المهارات اللغويه بالشكل ده، ما بحفظش لو سمحت. تمام. كل ده في حصه. دي حصه وواجب. يعني الكتاب ده مش هخليك تكتبي اصلا ولا تمسكي القلم غير الاملا بس. دي التمارين بتاعتي اللي تكون في البيت، ودي قراءه عشان تاكد الحرف، عشان لما اروح لمامته اقول له انا خدت حرف الالف، يبقى انت مس شاطره. ماشي. ودي ده الاملاء هيتملى في البيت، ودي ده تتبع حروف، يعني دلع كده في البيت. انت كده بتدلعيه او بتحفزيه او بتخليه يحب انه يقعد يذاكر. ساعتها وليه الامر هتبقى مبسوطه منك او فوق ما تتخيلي. تمام. طيب الكتاب ده 233 صفحه، يعني في منهج كامل. ماشي يا مس ايمان. كده عرفنا ازاي نمشي في العربي، ازاي نمشي في الحساب والماس، نفس الطريقه بالظبط. الكتب لو معايا كنت عرفتها، بس ان شاء الله هتنزل الاسبوع، هتنزل يومين بالظبط هيكونوا كتب معاك. طيب ازاي كده عرفنا نفس الحوار في العربي وفي الحساب وفي الانجليش وفي الماس. طيب جميل. هنا بقى مس ايمان السؤال بيقول ازاي اكون مدرسه مشهوره. مش من يوم وليله. المدرس المشهور على الاقل بيقعد 3 سنين، 3 سنين وتتشهري بعديها. ما تفتكريش ان انت من اول سنه ولا من ثاني سنه ولا من ثالث سنه، انت رابع سنه تبداي تشهري نفسك وتتعرفي عند الناس كلها. طبعا ايه الكتب اللي استخدمها؟ قلت لك اهو كتاب الايمان في التاسيس في العربي، في منه حساب وفي منه ماس وفي منه انجليزي، بس طبعا الالوان مختلفه، وفي مستوى اول وثاني وثالث.
طيب بزعل قوي لما طفل مش متأسس أسسه كويس. السؤال بيقول أنا بزعل قوي لما ألاقي طفل مش متأسس ويجي عندي أسسه كويس وبعدين يمشي تاني. والله العظيم ما تزعلي، مثلها هتروح برضو، هتروح هتلف وترجع لك. حطيها في دماغك كده، هيلف طول ما انت، معلش انا اسف في الكلمه، بس المثل بيقول طول ما انت طبال وانا زمار مسير وشوش تتقابل. يعني خلي المثل ده في حياتك، اللي يمشي يا اهلا وسهلا واللي ما يمشيش يا مرحب بيه. فما تزعليش خالص، ما تحطش في نفسك يا جبل ما يهزك ريح. يعني دايما اقول كده، يا جبل ما يهزك ريح، اللي يمشي واللي ما يمشيش او بياخد من العلم درجات. عايزه ابني يقرا من تاني حصه. ده بقى السؤال اللي خلى كل المعلمات وانا بدي الكورس ضحك الكورس كله بصراحه. انا عايزه ابني من تاني يوم بس يقرا مين يا ماما؟ انا مش ساحره، انت مش جايه ساحره. حطيها في دماغك كده، بس ما تقوليش لولي الامر كده، قولوا حاضر. في كذا رد ممكن تردي عليه لطيف جدا. لا حاضر من عينيا باذن الله تعالى. احنا نخليه يقرا باذن الله ويبقى صاروخ في القراءه. انا مش بضحك على ولي الامر خالص، وهتفتكر انك انت بتضحكي على ولي الامر بالطريقه دي. لا، انت بتعملي ايه؟ انت بتحاولي انك انت تقولي لولي الامر والله هنقرا باذن الله بس بالراحه، واحده واحده. ولي الامر ما بيحبش كلمه واحده واحده وبالراحه دي، بيحب ايوه حاضر ماشي هخليه يقرا من تاني يوم، هاتي لي كتاب كذا ونقرا منه. انت بتبداي قراءه ازاي؟ ازاي بتبداي قراءه؟ حروف، لازم يكون حافظ الحروف كويس جدا، ولازم مواضع الحروف. ده بقى الكتاب اللي هنشتغل منه مواضع الحروف، ده كتاب التأسيس المستوى الثاني. المستوى الثاني ده بيتكلم عن ايه يا مس ايمان؟ بيتكلم ان الحروف اللي جايه كلها خلصتها خلاص. خش بقى على الحاجه الحلوه الثانيه. ايه؟ الحرف في الاول وفي الوسط وفي الاخر. شايفين المنظر؟ في الاول وفي الوسط والاخر. انا عاملاها ازاي او همشي في الحصه ازاي؟ لان دايما كل المعلمات بتقول طب همشي في الاول وفي الوسط وفي الاخر ازاي؟ مش فاهمه يعني. بص يا حبيبه قلبي، انا عامله لك ايه؟ عامله لك حرف الالف ماشي كده اهو، في الاول وفي الوسط وفي الاخر، وابنك هيكتبه او طفلك هيكتبه، الطالب اللي معاك. عامله لك تمرين على حرف في الاول بس اهو، ده كله تمارين في الاول بس. اتفقنا كده؟ ده تمارين اهو، ده تمارين في الوسط الكلمه بس، ودي في اخر الكلمه. وجايبه لك بقى كمان ادراك حسي وبصري وسمع، وكل ده معانا، كل ده شغال معانا لابنك اللي في تاسيس. خلي بقى يحب الدنيا كده ويحب الكتاب. ولي الامر خلي بالك بيحب جدا فكره الكتب، لانها بتخلي الطالب يقعد يذاكر. بس عامله لك كمان في الاخر بقى قاموس تحفه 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 تحفه. طبعا ده فيه الحروف اللثويه وحروف القطع والمفخمه والمرققه، كل ده شغال معانا في الكتاب. جايبه لك بقى حركات بقى بالفتح وبالكسر وبالضم بنفس الطريقه دي. هتقرا الاول 5 حصص. الحصه الاولى اكتب، الحصه الثانيه خلي بالك انا بقول الثنائي اللي هو ده، انا قصدي على ده ثنائي. ابنك اول حاجه بيقراها الثنائي بالشكل ده. الطفل اللي معاكي يا مس بيقرا بالشكل ده حبيبه قلبي. ماشي، دي حصه اولى. خد عندك حصه ثانيه، حصه ثالثه اهو، الثانيه ده تقييم كمان عليها. الحصه الثانيه اهي برضو بيقرا ثنائي وثلاثي وتقييم عليها. الحصه الثالثه، الحصه الرابعه، لحد ما تلاقي تخلصي. بصوا معايا كده اهو، كل ده كده معايا. اقرا يا اقرا يا بطل، قراءه متوسطه وسريعه وبطيئه، درجات درجات خلي بالكم. طيب ماشي، كل ده في حركه واحده بس، وبعدين نخش على الحروف عادي خالص. ما توقفيش، انا اللي بقولها لك اهو، ما توقفيش مواضع الكلمه في الاول وفي الوسط وفي الاخر وتديها لوحديها، لا اديها مع فتح ضم كسر، يعني شغلي الدنيا معاكي عشان تبقي منجزه وولي الامر يحس بانجاز. طيب دي كده كتاب التاني. جميل. ايه تاني يا مس ايمان؟ عايزين نقرا من تاني مره. ده الكتاب الاول وده الكتاب التاني يا جماعه، والله عجبني قوي بصراحه، عجبني انا شخصيا بصراحه، انا بشتغل منه وعمل انجاز رهيب. ايه تاني يا مس ايمان؟ ايه تاني؟ الورقه فين اهي. بيقول لي اخر حاجه، انا مش ساحره. والله مش ساحره. كونك تبدعي مع الطفل وتنجزي معاه وتطلعي طفل متاسس كويس، والله انت كده ساحره، انت الله يبارك لك اقسم بالله. فاطلبي حقك، ما تخافيش، اطلبي حقك. يعني بصي، ولية الامر اللي ما تديكيش فلوس الحصه، يعني قولي يا رب انا استوعبتها عندك، لو هي محتاجاها يا رب انا سامحتها، لو مش محتاجاها لا مش هسامحها، لان مفيش مستوى معلم بيروح، مفيش. يعني بصي مستواك مش هيروح الارض، والله ربنا كده يرضيكي برضه. طيب ازاي اكون معلمه شاطره؟ اعملي اللي قلت لك عليه، هتكوني اشطر معلمه في الدنيا. جمدي قلبك. ازاي اتعامل مع ولي الامر؟ ولي الامر يا جماعه جمدوا قلبكم معاهم، اتعاملي معاهم بطريقه المدرسه. اوعى تخلعي بدلتك قدام ولي الامر. انت مدرسه وهو ولي امر وده طالب، اوعي تخلعي بدلتك قدام ولي الامر. عايزه تكوني مدرسه شاطره، اعملي كده. اوعي، انت مدرسه وانت طالب وانت ولية امر. انا بقول لك اهو، خلي بالكم يا جماعه. دي كلها كانت اسئله اتعرضت عليا وجاوبت عليها. اظن دلوقتي لو عايزه تكوني معلمه ابدأي من دلوقتي، ابدأي. مش مهم يكون عندك مكان، مش مهم يكون عندك سبوره،
مش مهم يكون عندك اقلام، ابدأي اعملي. لو ما بدأتيش والله العظيم هتعملي حاجة. ابدأي واشتغلي وانجزي، هتلاقي انجاز في حياتك رهيب، هتلاقي حياتك متغيرة. ابدأي، انت ما شاء الله انت ممتازة. طب انا مش تخصص، مش مهم، ابدأي خدي كورسات، اتفرجي على اليوتيوب، خشي اتفرجي على الفيديو ده. انا بعت الفيديو ده لاكتر من كام شخص. انا بدي كورسات يا جماعه، وعلى الرغم من كده قلت لهم مش هدي كورس، انا هدي الفيديو ده وهيبقى لكل معلمه عايزه تتاسس من جديد وعايزه تبدا من جديد. ابدأي واشتغلي، ما تخافيش، جمدي قلبك، خلي عندك ثقه في نفسك. طب اخدها ازاي الثقه دي؟ خلي بالك الثقه بالنفس دي ما بتتاخدش غير بعد سنتين. يعني عشان تكوني مدرسه مشهوره 3 سنين، وعشان تكوني عندك ثقه في نفسك سنتين بالظبط عندك ثقه في نفسك. ما حدش اتولد يا جماعه شاطر، ما حدش اتولد واقف على السبوره بيشرح. والله العظيم كان ماجستير ومش عارفه تشرح. فمش مش بالكليات ولا بالشهادات. في ناس ما شاء الله عندها لين في الكلام، فانت خليكي لينه. دايما ولي الامر بيحب اللين بس مش المتسيب. خلاص، ما بص، مش الشخص والزعاء هو اللي بيعمل شخصيه، لا، المستوى بتاعك، المحتوى بتاعك اللي بتديه هو اللي بيعمل شخصيه، هو اللي بيعمل شخصيه. فانت اعملي شخصيه بمحتواكي بدروسك، ادي واجتهدي وسيبيها على الله، ربنا سبحانه وتعالى هيلاقيك. انت ترتفعي مره واحده ليه؟ وارتفع مره واحده عشان خاطر انت عملتي، انت رضيتي ربنا سبحانه وتعالى في مجهودك. انا كده اظن ان انا مفيش حاجه ما سبتهاش. ازاي اكون معلمه شاطره؟ يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويكون ال ال الطريقة عجبتكم، والكتب كمان عجبتكم. أتمنى إن ربنا سبحانه وتعالى يعني يجعل القبول بيني وبينكم. أتمنى لايك وشير واشتراك في القناة عشان الفيديو فعلا ده نبح صوتي. أنا كنت مصر أعمله عشان كل المعلومات الجميلة. فعايزة أقول لك يعني على قدر الإمكان اجتهدي، على قدر الإمكان ما تهريش نفسك. طبعا أنا مسمية نفسي معلمة الفرحة والأمل والبهجة. إن شاء الله يا رب أنا بديكم أمل في الحياة. خلي عندك امل في الحياه، معلمه الامل والفرحه. يا رب دايما تكونوا سعداء، وتكونوا سعداء بالفيديوهات اللي بنزلها. خلي بالكم منزله لكم فيديوهات كتيره جدا جدا، عايزاكم بقى تخشوا على الفيديوهات وتشوفوها وتتعلموا، خدوا مني وتعلموا. ماشي. اتمنى انكم استفدتوا. ما تنساش اللايك والشير والاشتراك في القناه. يا ست الاشتراك في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد في مؤسسه مس ايمان. اسس صح، مستنياكم على الفيسبوك. مس ايمان اسس صح، ده على الفيسبوك. شايفين خط حلو ازاي؟ خلي خطك حلو زي كده اسس مس ايمان اسس صح، ده على الفيسبوك. تابعوني، هتلاقوا دروس كتيره جدا والكتب معروضه ومحتوى الكتب وكل حاجه على اليوتيوب. يلا تاسيس مع مس ايمان. يا رب تكونوا استفدتوا. بحبكم في الله، استودعكم الله. انت هتكوني مدرسة المستقبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.